اهلا وسهلا، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين مع الصحه؟ لاباس؟ يا ربي تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم في منوعات ام بدر. اليوم البنات جيتكم بهذا الكاطو هذا البسيط الساهل، كيجي لذيذ البنات وكيتحضر في وقت قليل. الا بغيتو الطريقة والمقادير تبعوا معايا الفيديو البنات. هانتوما البنات شوفوا كيفاش كيجي معلك. يلا نبداو، بسم الله تبارك الله. هنا البنات جيت لكم بواحد الوصفة ساهله ماهله دغيا كتحضر. هنايا كما كتشوفوا هانتوما البطاطا باقي فيها البخار، سلقتها البنات، سلقتها وغادي نهرسها هنايا في هاد. اللي بغى يمعسها يمعسها، اللي بغى يخليها بحال هكا يخليها. نمعسها البنات واحد شويه. هاد الوصفة هذه البنات راه دغيا كتحضر، كاع ما لقيتو ما ديروا احترتو ديروا هاد الوصفة دغيا كتحضر للعشاء الفطور، قاضيه الغرض البنات. هنا البنات ملي معسته شوية ما تمعسوهاش بزاف، غادي نرشها بشوية الابزار وغادي ندير لها شوية الملحة. انا ملحة البنات البطاطا في السليق ملحتها، كندير غير شوية. هنا البنات الحشوه اللي غادي ندير، هنا عندي 200 غرام ديال الكفتة، هذه الكفتة ديال الدجاج. عندي البنات واحد البصله خضاريه مشلضه، عندي البنات نص قبطه ديال les épinards. انا كنبغي ندخل البنات الخضار في هذا الكغاطا هذا. وعندي البنات واحد جوج قوقات، جوج قلوبه ديال القوق مسلوقين مقطعين على هذه الطريقة هذه. قد ما دخلتوا البنات شوية الخضرة قد ما مزيان للوليدات والصحة وكل شيء. هنا العطريه عندي معلقه صغيرة ديال العطريه ديال الدجاج، عندي نص معلقه ديال الزعتر وزعتره، عندي نص معلقه ديال التحميره او البابريكا، نص معلقه ديال الثومه غبرة، ربع معلقه ديال الابزار، وربع معلقه البنات ديال الملحة. هنا غندير البنات واحد جوج معالق ديال الزيت البلدية، ديروا نتوما الزيت البلدية ولا الزيت العادية. صافي البنات غادي نجيب شوية القزبر والمعدنوس غنحط هادشي فوق البوطه. هنا البنات راه درت جوج معالق ديال القزبر ومعدنوس. هنا غادي تشحر ليا هاد الحشوه كلها. هنا البنات هانتو الحشوه راه تشحرات، شوفوا كيفاش كتجي، هانتو كتجي زوينة. وعاد الحشوه هذه ما بغيتوش ديروا البطاطا كتسلقوا غير les pâtes وكديروها فوق من هاد الحشوه. صافي كديروا شوية الفرماج باش تحطوها. هنا غادي نطفي عليها البنات البوطه. هنا البنات قبل ما ندير هاد الحشوه هذه فوق البطاطا غندير واحد شوية ديال الفرماج هنايا. هاد الفرماج هذا موتزاريلا غندير واحد شوية باش يعلك لينا هاد البطاطا هذه. هاد الوصفة هذه لا ساهله ماهله البنات والله. هنايا غنجيب الحشوه ديالي وغادي نوزعها البنات على هنايا على هاد البطاطا كلها. هانتوما البنات غادي نوزعها مزيان. هاد المول هذا اللي درت فيه انا راه كبير البنات، هذا راه مع 32 كبير عندي هاد المول هذا. نتوما لو كان عندكم مول صغير ديروه، ولكن هذه غتجي عائلية كبيرة ياكل كلشي البنات، عنده وليدات غتقادو. هانتوما شفتوا مازال غادي نهبط هادشي اللي كاين في الطاوه. هنا غادي نخلي هاد الطاوه على جنب وغادي ندوز نحضر معكم البنات البيشاميل. هنا عندي نص لتر ديال الحليب، غادي ندير ليها جوج معالق ديال الدقيق. الا لاحظتوا انا درت الطحين الحليب هو الاول، غادي ندير بارد في بارد، غادي ندير جوج معالق ديال الدقيق، غادي ندير البنات شوية الملحة والبزار حتى توجد، عاد ندير الملحة والبزار. هنايا غادي ندير البنات شوية ديال الزيت البلديه، انا ما كنديرش الزبدة البنات. غادي ندير تقريبا شي 3 المعالق ديال الزيت البلدية. اللي بغى يدير الزيت الرومية يديرها. انا البنات راه عيانه، ما شكيت عليكم، الطبيب قاطع عليا كاع، ندير قاطع عليا كاع اللي دار ما ناكلوش. قال لي ديري شوية زيت العود. دابا غادي نديها البنات فوق البوطه حتى يغلى ويعاود. هانتوما البنات، هانتوما هما كيغلاو ويعاود. شوفوا الفقاعات باش هذاك الطحين كيطيب. هانتوما شفتوا صافي. دابا غادي نطفي عليه. هنايا البنات غادي ندير ليه شوية الابزار، ماشي بزاف البنات، غير رشه وشوية ديال الملحة. الكاسرونه كدور معايا، شوف. صافي البنات غادي نجيب هاد ال moule اللي فيه هاد الحشوه، وغادي نصب البنات هاد البيشاميل اللي صيبت. هانتوما بسم الله، انا راه درتو خفيف باش يهبط ليا البطاطا ويجي داكشي معلك مزيان، ما يجيش ناشف. درتوها ثقيلة كتبقى على الفوق، كتهبطش لتحت. غادي نهبط هادشي في كاسرونه. هنا البنات غادي ندير داكشي اللي شاط ليا ديال الفرماج، غادي نديرو من الفوق بحال هكا. هنا البنات راه صافي درت ليها الفرماج. غادي ندخلها البنات الفران على 180 درجه حتى كيتحمر ليا الوجه ديالها، وغادي نخرجها. راه كلشي البنات طيب. غادي ندخلها تقريبا شي 15 دقيقة وغادي نخرجها. هنا البنات راه خرجته من الفران، هانتوما شوفوا كيفاش كيجي معلك البنات. الا عجبكم الفيديو بارطاجيو مع الاهل ديالكم. يلا البنات بالصحة والراحة، نتلاقاو في فيديو جديد. مع السلامة.